سيد الرئيس، السيد معالي وزير الموارد المائيه، شكرا. عندنا محافظة المثنى 80% من محطات المياه على نهر الرميثة اللي هو من ديوانية بابل. الحصة المائية من نهر الرميثة 10%، 45% للديوانية و45% لبابل. شنو الأسباب 10%؟ ليش 10% و45 ب45 البابل وللديوانية؟ هاي نقطة. النقطة الثانية، 10% حاليا 0%. حاليا مياه الشرب اللي بالمحافظة 80% من عندها محطات مياه شرب بالمحافظة معتمدة على نهر الرميثة، ونهر الرميثة حاليا 0%، صفر، وصار أكثر من أشهر. وحتى السيد مدير قسم الموارد المائية بالمحافظة أعتقد البارحة كان ملتقي بجنابك وشرح لك الموضوع. فإحنا عندكم حل لهذا الموضوع لو ما عندك حل؟ تمام، وصلت الفكرة. شكرا.